والله يعني لا طبعا يعني الحمد لله الامور ماشيه بشكل كويس. يمكن احنا محظوظ جيت في وقت الدنيا هاديه فيه، وانا كنت طبعا كان نفسي تبقى افضل يعني ازحم من كده، وده اللي احنا بنتمناه ان شاء الله. الشعب كله ينزل باذن الله، وكل واحد يدلي بصوته، وكل واحد يختار مرشح اللي هو شايفه الانسب بالنسبه له. الامور الحمد لله ماشيه بشكل كويس. الدنيا كلها في احترام متبادل بين الجميع، بين الناس اللي بتنتخب وبين القضاة اللي موجودين والامن اللي موجود. يا رب ان شاء الله ربنا باذن الله يكملها على خير، ويا رب ان شاء الله باذن الله ايا كان اللي هيجي ان الشعب المصري كله يقف وراه ويسنده. وبتمنى ان شاء الله باذن الله ان الفتره اللي فاتت بصعوبتها كلها يعني تنتهي، وتبدا بقى ان شاء الله باذن الله فتره تنهض فيها باذن الله يعني بلدنا تاني، وتقف على رجليها، ويرجع تاني الامن والامان، ويرجع تاني اقتصادنا نبقى من الدول القويه باذن الله ان شاء الله. امنياتي بقى من الرئيس القادم اللي هيجي ايا كان، مع احترامي طبعا الاثنين ليهم كامل الاحترام طبعا، فريق شفيق والدكتور محمد مرسي، ايا كان اللي هيجي تقي ربنا في الشعب، وايا كان اللي هيجي نتمنى ان ما يكونش فيه تصفيه حسابات مع اي حد خالص، ونفتح صفحه جديده ونمد ايدينا لايد بعضينا، لان هو ده اللي هيخلي مصر ان شاء الله باذن الله قويه، وهي نبض الامه العربيه.